زوترين بلس الأحمر بيعتبر الحل المثالي لكل اللي بيسعى إلى التحكم في الشهية وتحقيق فقدان الوزن. هيخلصك من 8 ل 12 كيلو خلال شهر واحد من الاستخدام. بيعتبر زوتيرم بلس الأحمر هو الحل النهائي للتخلص من كل مشاكل الوزن الزيادة. بيحافظ على الرشاقة بدون الحاجة إلى ممارسة التمارين الرياضية أو التعرض إلى أي آثار جانبية، فده بيخليه من أفضل المنتجات المخصصة لفقدان الوزن وطريقة مثالية لتحقيق أحلام سواء الرجال أو حتى النساء في التخلص من كل وزن زيادة. حتى لو بتعاني من وزن حتى لو فوق 100 الكيلو، من أول كبسولة هيتم التحكم بشكل فوري في الشعور بالجوع، هتسد الشهية، هتخلصك من كل الدهون العنيدة المتراكمة في منطقة الساقين، الأرداف، الفخذين، ومنطقة كمان البطن. بتعتبر كبسولات زوتيرم للتخسيس فعالة بشكل أكبر لما نستخدمها بالتزامن مع نظام غذائي منتظم. وأيضا نحاول قدر المستطاع إن احنا نمشي على الأقل نص ساعة في اليوم، خصوصا لو انت عايزة نتيجة سريعة. أنصحك بتوقيف استخدام كبسولات زوتيرم لفترة تتراوح ما بين أسبوعين إلى 3 في حالة المواظبة على استخدامها لمدة تصل إلى 3 شهور متواصلة. يفضل عدم تناول زوتيرم لمن هم دون سن 18 سنة أو الأطفال، أو حتى يعني أنصح كمان أقل من كده، مثلا عندهم 14 و 13 سنة، وكمان الحوامل والمرضعات، وفي حالات المرض اللي بيعانوا من القلب، الضغط وارتفاع الضغط العالي. فعاليته كبيرة جدا جدا، يعني بدون رياضة أو أي نشاط هتخسري ما بين 12 ل 21 كيلو على حسب جسمك. في ناس عندها سرعة الحرق سريعة فبتخسر وزن كتير، ده بدون رياضة أو حاجة خالص. أما مع ممارسة الرياضة والنظام وانتظام الوجبات، هيصبح جسمك ده عامل زي الطاحونة، هيحرق كل الدهون وهيعادل معاكي معدل الحرق. عادة ما بيتم استعمالها مرة واحدة بس في اليوم أو على حسب رؤية الطبيب. أنصحك إن انت تقيسي وزنك قبل بداية الكورس عشان تحددي الوزن اللي تم خسارته. بالنسبة للآثار الجانبية، نادرا جدا لما يحصل منها أي آثار جانبية إلا في حالة التحسس من أحد المواد الفعالة. موانع الاستعمال للأشخاص اللي بيعانوا من أمراض زي مرضى القلب، مرضى السكر، الضغط الغير منتظم، الحوامل والمرضعات. تتميز هذه الكبسولات عن غيرها بحاجات كتيرة قوي، أشهرها إن هي بتحتوي على مواد بتساعد في تنشيط الجسم وزيادة مقاومته للإرهاق. مع استخدامك ليها مش هتحسي بتعب أو إرهاق أو خمول أو غيرها من الحاجات. هيعزز معاكي النشاط أثناء التمارين، هيديكي طاقة باور، وهيقلل من الإحساس بالجوع لأنه هيسد الشهية. من مميزاتها أيضا إن هو بيحتوي على نسبة عالية من الكافيين اللي بيعزز التمثيل الغذائي وبيساهم في حرق الدهون وبيحسن المزاج وبيزود من مقاومة تناول الطعام في حالات الإحباط والتعب. كمان بينشط الجسم وبيحرق وبيساعد على زيادة الطاقة، وبيخليك تمارسي تمارين رياضية أو ممارسة المزيد من النشاط البدني، فبالتالي بتخسي بدون حرمان أو بدون دايت. في مجموعة من الفيتامينات اللي بتدعم التمثيل الغذائي، وفي نفس الوقت بتساهم في تحقيق الأهداف الصحية، وبتقلل من الشعور بالإرهاق والتعب المستمر. لكن في شوية حاجات انت ليكي بقى ان انت تعمليهم، وضروري قوي ان انت تعمليهم، خصوصا لو عايزة حل سريع للتخلص من زيادة الوزن في وقت سريع جدا. اول حاجة عليكي ان انت هتاكلي كل اللي نفسك فيه ولكن بكميات قليلة. دي اول خطوة. الوجبات بتاعتك بدل ما تبقى 3 وجبات رئيسية بتاكلي فيهم كمية كبيرة من الطعام، خليهم 5 وجبات صغيرة. ثالثا ان انتي بتدخلي في النظام الغذائي بتاعك مجموعة غنية من الفواكه والخضروات اللي بتحتوي على الألياف اللي بتمد الجسم وبتحسسه بالشعور بالشبع وبتعمل على امتلاء المعدة. المعدة عبارة عن زي بالون، مع دخول كمية كبيرة من الأكل في
فبالتالي المعدة حجمها بيكبر، ولما بتقللي كمية الأكل فبالتالي المعدة حجمها بيصغر. وده بالظبط اللي بتعمله عملية التكميم. لما حد بيروح يعمل عملية تكميم معدة بيكون حجم المعدة بتاعته كبير جدا، فبالتالي بيبدأوا يقصوا يعني على ما افتكر كده ان هما بيقصوا جزء من المعدة، فبالتالي حجم المعدة بيقل. لما بتيجي تاكلي كمية كبيرة من الاكل معدتك بتطردها، لان المعدة مش مستوعبة كمية الاكل دي، فبالتالي بيحصل تخسيس في وقت سريع جدا وفي وقت قليل جدا. بتخسي يمكن في الاسبوع الواحد 5 كيلو مرة واحدة. طبعا بجانب بعض الحاجات اللي هقولك عليها ومهمة قوي ان انت تمشي عليها عشان تديكي نتائج سريعة في وقت قليل، خصوصا بقى احنا داخلين على فصل الصيف، بنبقى محتاجين نلبس، بنبقى محتاجين يكون عندنا ثقة في نفسنا ونلبس اللي كلنا فيه. اول حاجة طبعا ان انت بتاخدي الدواء ده تحت اشراف طبي متخصص، وعشان يحددلك الجرعة اللي تناسبك ويحددلك المدة الزمنية. تاني حاجة ان انتي هتقللي من نسبة الدهون اللي تخش في اكلك، الحاجات اللي فيها تيكاواي، الاكل اللي بيعتمد على زيت وزيوت مصنعة وسمنة مهدرجة، كل الحاجات دي قللي منها، مش عشان خاطر كمان زيادة الوزن، كمان خطر جدا جدا فوق ما تتخيلوا على الصحة. بتؤدي الى انسداد الشرايين، بتؤدي الى مشاكل في القلب فيما بعد، مشاكل كارثية حقيقة. تاني حاجة حاولي ان انت تتبعي نظام غذائي متوازن يحتوي على كتير من الالياف، تحتوي على كتير من الفواكه اللي بتعتمد على الالياف الغذائية اللي غرض منها ان هي فيها سعرات حرارية قليلة جدا، في نفس الوقت بتعمل على امتلاء المعدة. اهتمي جدا بشرب المية. شرب المية بيكون في اوقات يعني قبل كل وجبة. على سبيل المثال هتاكلي 4 وجبات في اليوم، 5 وجبات في اليوم. اهم حاجة قبل كل وجبة بتاكليها بتشربي كمية وفيرة من المية، ووجبة العشاء بتاعتك خفيفة قدر المستطاع. على سبيل المثال مثلا ممكن تاكلي الزبادي او الياغورت، بس اهم حاجة يكون خالي الدسم، مع قطرات صغيرة من عصير ليمون لو انت ما عندكيش ظروف صحية تمنعك زي مشاكل في الجهاز الهضمي. دي من افضل الحاجات. ووجبة العشاء بتاعتك تكون خفيفة قبل النوم مدة طويلة. دي اكتر حاجة حرفيا بتفرق كتير معاكي في الميزان وبتخليكي تخسي بدون مجهود او بدون تعب. في النهاية يعني اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي قدمتها النهاردة. انما تشتري منتج او لا دي حاجة ترجع لك انت. يعني انا بقول تجربتي مع المنتج، ويا رب تكونوا استفدتوا من حلقة اليوم. شاركوني برأيكم وتجربتكم مع المنتج. اشوفكم في حلقة جديدة على خير.